عنقك وباسك. Merci beaucoup. شحال زوين تكون ما فاهم والو في الدنيا. نتسلف، انا نمشي نتسلف الفلوس ونمشي نشوف محمد رمضان انا. سير الدار مع الاسعار وسكتنا. الفقير: مرحبا يا أصدقاء، أتمنى أن تكونوا جيدين، وإن لم تكونوا كذلك سوف تصبحون كذلك. السركيله ديال اليوم غادي نتعلموا كيفاش نعبدوا المشاهير. اليوم غادي تعرف بلي والديك ما ربوكش مزيان، حيت ما وصاوكش تبوس اليدين ديال محمد رمضان. Merci beaucoup. غادي نشوفوا القدوة والتربية الحسنة ديال العائلات المغربية. غادي نكتشفوا حنا وياكم المثال الحقيقي ديال الامومه. ما تصدموش احبابي، في هاد التركيله غادي نكتشفوا بلي الامة مدرسه ما والو. الشعار ديالنا اليوم: قلب البرمة على فمها. بوس البنت هي امها. حبابي حباباتي، كالعادة like الفيديو، abonner في chaîne يوتيوب وفعلوا خاصية الجرس. ما تنساوش تدوزوا عندنا الانستغرام، ها هو. نبقاو مع احسن كومونتيرات في الفيديو اللي فات. وتبارك الله عليكم ال dictators، كيعجبوني دوك النقاشات ديالكم. كما لا يخفى عليكم جميعا، شفنا الفضائح ديال معرض الكتاب. نساو عليا داكشي ديال الكاتب ودوك البريهيشات كينقزو داكشي حتى الفيديو الجاي. حيت اليوم غادي نركزوا غير على واحد الظاهرة شيقه. انا c'est mon fan، انا هاد السيد انا كنعشقو من يا ريت كنا بحال هكذا يعني. واو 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 واو، انت عزيز عليك محمد رمضان، اش درنا لك حنا نوليو كلنا رمضانات؟ تخيل تكون خارج في الزنقة ويبان لك كلشي ولا محمد رمضانات، ها انت وليتي رمضان. واش تحيدي لينا حنا الهوية ديالنا باش ترضي انت الرغبة ديالك؟ بحال هاد الناس الاعجاب كيكون هنا، هما وصلوا لواحد المرحلة الفوق ديال التقديس. رمضان. Mais انسان، هو انسان متواضع، يعني راه كان معاه سي بن سعيد الوزير، يعني كيفاش انسان متواضع. لا لا، متواضع كان معاه غير الوزير. غير بن سعيد، غير وزير مغربي. لا لا، دابا دخلنا عليكم بالله، واش كيحسب كون وزير شي حاجة؟ راه ماشي السي محمد اللي عنده l'honneur ديال الوزير مشى معاه، الوزير اللي عنده الشرف تاع انه تمشى معاه. انا بغيت نفهم غير حاجة وحده، اش جاب المعجبات ومحمد رمضان في معرض الكتاب؟ ايه، السيد كفنان بغى يمشي يقرا فهمناها، ولكن انت اش كديري هنا؟ اليوم راه جاية غير باش نشري ال ticket ديال الموازين. ما قولي انت غير passager. عابر سبيل. بحال اللي قلتي ما صدقش ليك ال plan ديال الموازين، قلتي راه نديباني بالكتاب. حيت انا راه داكشي اللي قلت ما يمكنش تكوني جاية للكتاب. فات انني نشد له في يدو ونوصل حداه، راه حلم عندي هذاك. شحال زوين تكون ما فاهم والو في الدنيا. كيكونوا الاحلام ديالك بسيطة. راه الاصدقاء ما خصناش ندوزو على هادشي مرور الكرام، عافاكم حاولوا تركزوا. راه الحلم ديالها هو تقيس اليدين ديال محمد رمضان. هادشي راه ما خصش يبان لكم عادي. واش عرفتي شنو يكون الحلم ديالك في الحياة؟ هو هذا. عرف ما عندش يمك العقل اللي كيعرف يحلم. انت حاول بقى تنعس ما تحلمش، دير off الاحلام. انا اللي هذيك الشدة ديال اليد راه هي اللي حمقاتني. هي قولي شي شدانيت. حيت ما يمكنش يكون شدك شده عادية، وحيت حلم. شديتي في الاحلام ديالك. الناس كيتبعوا الاحلام ديالهم يشدوا فيهم، هذه الحلم ديالها اللي شدها. شديته في يدي انا، راسي حداه. شنو شديتي في يديك؟ شديته انا، شديته في يدي. وييه، وشنو شديتي؟ شديته انا، شديته في يدي. Merci beaucoup. ايوي بحال هكا بقيت تشرحي مرة مرة حيت كاين مشاهد بسيط. ملي كدير شي objectif في حياتك كدير قدام عينيك كتوصل ليه. انا عارفك عزيزي المواطن البسيط دابا كتستغرب. كتحاول تفهم كيفاش l'objectif ديالها في الحياة هو تلقى بفنان. خاصك تفهم بان الاحتياجات ديالك في الحياة ماشي هما بالضرورة الاحتياجات ديال الاخر. مثلا انت يا الزيادة في الاسعار غادي تكون خربقاتك وكتقلب ليها على شي حل. البوطه غادي تكون كتوقف عليك في المنام، داكشي علاش ما تبقاش تمشي عند انسان اخر وتقول ليه دوي عليا، حيت يقدر داك الانسان الاخر واخا البوطه توصل 1000 درهم هو يمكن ليه يشريها. يعني نتوما ماشي بحال بحال، وإلا ما دويتيش على راسك ما كاينش اللي غادي يدوي عليك. دخلنا عنده حتى لداخل وعنقنا، وراه ما يمكنش واحد التواضع واحد الاعزاز راه ما يمكنش. البنت كتبكي شوقا. شو دابا هادي ما شنو شرحت لها التواضع هو يتصور معاك فنان. البنت كتهضر وامها كتكونفيرمي لها زعما تبارك الله عليك داكشي كله اللي كتقولي صحيح. عنقك وباسك. L'objectif ديال الحياة انا تنقول لك ملي تيكون زوينة. عنقها وباسها وريحته زوينة، واش كتسناوني نقول شي حاجة؟ الاصدقاء راه قلنا لكم هادشي هذا ما تبقاوش دوزوه مرور الكرام. واش عرفتوا شنو هي يبوسك محمد رمضان؟ واحد الله، هذا راه ماشي حلم، هذا راه كابوس. دابا هي بلاتي بلاتي، وقف 3 ثواني وفكر مع راسك يبوسك رمضان، يلا. حتى انت الله يهديك جالس كتفكر. دابا انا كيقول لي واحد عقل الناس اللي كيبكيو على المغنيين وهذا الشيء كيفاش غادي يتصرفوا يتلاقاو الانبياء والرسل؟ علاش يتلاقاوهم زعما؟ العلم لله. انا هادشي اللي كنقول لبنتي وكنعطيه عبره جميع الناس. راه هادشي بالضبط علاش درنا حتى حنا التسركيله، ماشي الفرجة وانما العبرة. Bien sûr غادي ناخذوا داك ال VIP واخا ما عرفت شنو يكون. واخا ما عرفت شنو يكون، موت، طرطق، دير اللي بغيتي، طير، قاطع، بلوكي المشاهير، دير اللي بغيتي، عاود لراسك. انا بالي خصنا نديرو شي حمله ديال bloc المواطنين، راه بحال هاد النوع هذا بالضبط اللي كيعمر موازين. Parce que خصنا نجيو نشوفك، parce que داك le geste اللي درتي حاجة اللي غادي تبقى مكتوبة في التاريخ. بلاتي بلاتي، باش نتفاهم، واش من تاريخ؟ واش نتوما كيبان لكم التاريخ معرض الكتاب اللي جا كيدخل؟ راه انت وماماك ما فاهمينش شنو هو التاريخ. هذه صوره تاريخيه. ولي عهد النمسا. صورة تاريخية تصور زيدان ومالديني في نفس التصويرة. راه هاد الناس اللي عندهم الفلوس راه كيطغاو. وشوف سبحان الله العظيم، كثرة الفلوس كتسطي بنادم. ما بقاش هو محتاج للتغطيه الصحية وماكله ودار وطوموبيل. لا لا، هو ولا باغي الفنان يبوسو. انا ما كرهتش داك موازين اللي غادي تمشيو ليه يديروا ال ticket ب 10 المليون باش ما تقدروش تحضروا. واخا تكون 10 انا نمشي المليون. نتسلف، انا نمشي نتسلف الفلوس. واش ما كتعياوش؟ واش عندكم جهد كثير؟ ونمشي ناخذ ال VIP. ايه انا جهد، واش شحال عندهم د الفلوس؟ واش شحال ديال الجهد؟ بحال هادو فاش كيجيو ينعسوا عاد كيلوحوا story فيه all eyes on رفح. وما كتقول لها free free وما تكمليهاش، غير يمشي لك انستا فيه جوج abonnés. واخا دابا نتوما شنو بغيتو في هاد الحياه؟ ونمشي نشوف محمد رمضان انا وبنتي، نمشي نتسلفها انت، واخا نعرف نبدا نخلصها كل شهر، نبدا نخلصها كل شهر طريطه. المواطنين البسطاء، سمعوا سمعوا الهضرة ديالي مزيان، اخر مرة تبقاو تقولوا شي واحد دوي عليا. وصافي خصها تكون عندك من المسلمات. راه انت اللي كتعاني وانت اللي فقير، انت اللي محتاج. ما تبقاش تقول علاش الناس اللي عندهم فلوس ما كيعاونونيش، ما غيعاونوكش. واش هو يخلي محمد رمضان يبوسو هو وبنته وولده ويجي عندك انت الفقير؟ سير الدار مع الاسعار وسكتنا. الفقير. انتوما كاع تحل لكم الفم وبغيتو تهضروا. سير قاطع ولا شوف الحولي شحال وصل. ما عليناش، انت ما غاديش تقاطعي، راه خوتنا في واحد البلاد مساكن كيصفيوها لهم. غير في حالة زعما ما كنتيش عارفه، ما كتشوفيش الاخبار وكتصنتي ال number 1. ما تيهمنيش، انا محمد رمضان، انا غادي نحضر. اي لا سخر الله. لا سخر الله. حتى هنا كتكون الاصدقاء سالت التركيله ديال اليوم. سمعني مزيان، ما فيها حتى حاجة انه يكون كيعجبك شي فنان ولا ممثل ولا لاعب كره، ولكن هذا الاعجاب ديالك ما خصوش يوصل لواحد المرحلة ديال التقديس، حيت في الاخير كيبقى انسان بحالك بحالو. عافاكم البنات الصغار ما تبقاوش تغوتوا. البنات عافاكم، فاش تشوفوا شي واحد من البعيد كتعرفوه ما تبقاوش تغوتوا. انا حسابني واش كيغوتوا غير على محمد رمضان، صدقوا كيغوتوا حتى علينا. وييه حنا احسن من رمضان، ولكن ما تغوتوش. مشيت الاخوان داك النهار معرض الشرطة بحالي بحال اي مواطن انت كتسمع الغوات. علاش كتغوتوا؟ علاش؟ هادشي راه ماشي ضمن المبادئ الديكتاتوريه. سلام ça va لا. على اي، thank you الاصدقاء على التشجيع ديالكم. هكا غتصراو علينا. السؤال ديالنا لكم الاصدقاء اليوم، تخيل راسك لاباس عليك. لاباس عليك لاباس عليك. واش تقدر تحط 10 ديال المليون باش تحضر شي فنان كيعجبك؟ حتى لهنا غادي نقولوا لكم تهلاو. انا صراحة نخلص 10 ديال المليون. على من؟ باش نحضر لينا حنا. ولكن غناخذ انا غير 5 بلاش، ما سلكانيش.